أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه. قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. إن أنتم إلا في ضلال मुबीन। दोबारा पढ़ते हैं, गौर से सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्ला रहमतन मिन्ना व मताअन इला हीन। वइज़ा क़ील लहुम اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم الأمين.